بسم الله الرحمن الرحیم. الهی عظم الغلا و برح الخفا و انکشف الغطا و انقطع الرجا و ضاقت الارض و منات السماء فأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد الأمر الذي فرضت علينا طاعته وعرفتنا بذلك منزلته ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو يا محمد يا علي يا علي يا محمد احياني فإنك ما كافيان وانصراني فإنك ما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغام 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 أدركني الساعة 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 الأجال الأجال الأجال. يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين.